طيب نجي نمسك كلام الواد كامل ده، كامل كاريزما. طيب اول شيء الزول ده كلكم قاعدين هنا ال 3700 ديل قال لا وجود للمشترك النهائي لا في كورنوي ولا في امبرو ولا في وادي هور ولا في طين ولا في اي مكان. الكلام ده قاله هو صح ولا ما صح؟ نعم. طيب انا بالنسبه لي دي يعني بشكل او باخر انه دي هزيمه كبيره جدا. قبل ما انا اجي للتناقض، دي هزيمه كبيره كونك تقول انه ما في مشتركه في المناطق اللي ذكرتها دي. انت كده بالمناسبه قاعد تسهم وقاعد تدعم في تاسيس بطريقه غير مباشره. بفسرها لك كيف بعد شويه. الحاجه الثانيه، انت قلت في مقاومه شعبيه جات واجهت سؤال، انت جبت لفظ المقاومه الشعبيه ده من وين؟ لفظ المقاومه الشعبيه ده نحن قاعدين في الحقول السياسيه في الجامعات ما في لفظ زي ده. لفظ المقاومه الشعبيه ده مرتبط بالحرب ده. انت جبت اللفظ ده من وين؟ انت لو سالتك سؤال يعني شنو مقاومه شعبيه، انت الكلام ده جبته من وين؟ انت جبته من الدفتر بتاعكم انتوا كحركه وجيش تحرير السودان، ولا من المليون جندي زمان كامل كاريزما قاعد تكورك في الفيسبوك؟ هل في يوم من الايام انت ذكرت حاجه اسمها المقاومه الشعبيه طوال تاريخك ده؟ المقاومه الشعبيه ده شنو؟ المقاومه الشعبيه دي؟ منو قاعد يقول المقاومه الشعبيه؟ يلا هنا عشان كده انا داير ارجع لك للتناقض البين اللي انت قاعد تقوله. انت جيت قلت في مقاومه شعبيه واجهت الدعم السريع. انا احنا يا اخوي كان عارف وكان ما عارف. نحن بنعرف المواطن. يعني السودان ده الان فيه الاتي، فيه تاسيس الناس المتحالفين يعني في تحالف تاسيس، وفيه الكيزان، تمام، وفيه الحركات المسلحه، تمام، وفيه بعد كده الكتائب بتاعت براؤون، الكتائب بتاعت مقاومه شعبيه، ديل كلهم ملايش. اسمع الكلام ده كويس. فانت ما تفتكر لو لما تجي تقول لي يا اخي ديل مقاومه شعبيه مع حركات معناها انا ما عندي مشكله مع المقاومه الشعبيه. لا، المقاومه الشعبيه دي هي الدعوه المباشره تقوم من الطينه، وانت قلت مشتركه موجوده في دار زغاوه وفي الطينه. انا اكدت لك انه ما في مشترك، انت جيت اكدت كلامي والزياده انه قلت في مسيرات تقوم. اذا انت بطريقه اخرى كذبت، والكذبه دي اكدت انه اصلا ما في حاجه اسمها مشتركه في المناطق دي. وانت تعرف وانا بيعرف وغيرك يعرف كلنا نعرف ما في وجود من وجود عسكري، وجود من الجيش السوداني في المناطق اللي انت قلتها. انت تعرف انا بيعرف كلكم تعرفوا الجيش السوداني ما في الحتات دي. اذا المسيره دي قاعده تقوم من وين؟ قاعده تقوم من امجمينا ولا شنو؟ ده يا هو كاكا قاعد يقوم مسيرات ولا شنو يا اخويا؟ الليله ما خلاص الا شغله دي نحددوها يعني ما نفكوا كده بصاير في الهواء. انت لازم تورينا المسيرات اللي قاعده تقوم من الاراضي التشاديه ولا السودانيه الحتات دي وقومها منو؟ نمشي لقدام. انت بتاعت الحاميات. انا قبل شويه قلت لك انت الليله هنا ده لازم تاكد لي انه في حاميه موجوده في دار زغاوه. ما تجيب لي فيديو فوق صحراء والناس ماشيين واساكر وهمه بتاعت انه في سلاح بلا بطيخ. ده تحدي، اعتبر انه ده محكمه. يعني احنا في محكمه يا حبيبنا. ما في انت دخلت ابو قمره، دخلت اورشي، امبرو وماشي قدام. انا بالحته دي كلها دخلت المناطق اللي انت زمان قلتوا تجوا تكذبوا هنا. قلتوا يا اخي في مسيرات في الحتات دي دخلتوها. اي عفوا في حاميات في الحتات دي دخلتوها. ورينا الحاميات اللي لقيتوها. ما تكذب لي تقول لي في ما تجيب لي فيديو صحراء وتراب والناس ماشيين ومواطنين ماشيين. ديل اهلك بالفعل، ديل اهلي ما مواطنين جارين. عشان كده نازل ماشي، ما من حقه يقول لك ما جنجويدي وين؟ انت قلت مشيت للمشترك، مشتركه وينها؟ هذول ما تجيب لي فيديوهات فارغه صحيح. ما عندك، اذا كذبت. اعترف انك كذاب، اعترف انك كذاب. والنقطه الثالثه ودي نقطه مشتركه بعد الفاضل، انت جيت نقاطك الثلاثه جد انت كذاب معانا خلاص. زول الكذاب ده نقاطك فندت عليك. انا ما تجيب لي حاجه مفيده. الفاضل انت قلت الكلام الاول، انت قلت يا اخي كامل انت تكلمت بكلام زغاوه وترجموه علي و الى اخره. المشكله الترجمه، ما هو انت لما تجيب واحد ديت كامل ما بيترجم لك بهواه زي ما انا لقيت احمد امس بيترجموا لك. ما دي الترجمه بتاعت سوق جمعه يعني ما ب5 قرش. ما زال بيترجم لك حسب هواه وحسب يقول لك ما اعرف شباب بتاع المشتركه جروا من الفاشل
لا ما دقيقة تقاتل. اوريك انا في الترجمة انت قلت فلبينك ما شنو. تقاتل. اوريك في الترجمة انت قلت شنو. ما انا بس اوريك انك قلت شنو في الترجمة. انت ما انا ما عندي بتعرف مشكلة. كلامي، مش مكذب. ما بتعرف، انت ما الزول توريني. الترجم لي كذب. اوكي لحظه كامل، نقطه نظام، ما في اي مشكله، تاخذ زمنك بالكامل. الزول الترجم لي قال لي انت ردمت منايو وردمت جبريل. انت هسي الكلام بتاع الزول ده صح ولا انت مع منايو وجبريل؟ ردمتم ولا ما ردمتم؟ ردمتم ولا ما ردمتم؟ طيب نواصل. لا نعم أجاوبك. ولا، بس عشان ما تكذبني انا، عشان ما تكذبني. دقيقه كامل. نعم. دقيقه. انت نعم. في الكلام ردمتم صح؟ نعم. ايوه، اذا انت ضدهم كمشتركه وضدهم كمنهجيه وضدهم كقيادات لانهم فشلوا وجروا القبيله في حرب صح؟ انا ردمت مناوي ما معناته انا ضد المشتركه. انا ردمت الفاضل ما لا معناته. انت ردمته وقلت له قاعد في بورسودان يا كامل. انت قلت له قاعد في بورسودان انت وجبريل، ودخلتوا اولادنا في الحرب ده، وفي النهايه ما استفادوا اي حاجه غير يتشتتوا. قلت له انت ما عندك لا. قلب ولا ما قلت له؟ قلت له ما عندك. قلت له ما عندك. خطا. ما عندك ضمير. قلت له ولا ما قلت له؟ مكتوب جمعه. خطا. دقيقه. انا قلت له ما عندك بقول ضمير ولا ما قلت له؟ دقيقه كسل اجيب المقطع هسي. نكمل قلت له ما عندك ضمير. صح ولا ما صح؟ يا جماعه نقطة نظام يا جماعه. يلا ده كسل عليك دقيقه. نكمل النقطه دي بس. النقطه دي بس كسر. يا كامل انت قلت له من وزجوا داخل الحرب تحت دعاوى القبيله، وزي ما قال لك احمد كسله قبل 3 ايام في لايف، انا جيت لقيت منه كبشر والتحيه لك احمد كسله. يا اخوي نحن قبيله. احمد كسله ده وراك قال لك الحرب لما ندور في الخرطوم. في ناس قالوا نحن ما عارف دراعه براؤون غيره جيت مصر. صح ولا ما صح؟ هل في زوجة قال لهم لا انتوا ناس بيض واولاد عم حميدتي ولا اولاد عم عبد الرحيم ده ولا ما تمسحوا صح؟ اي ظلم من المقاومه الشعبيه، ناس احمد شاع الدين ديل، ناس الدحيش ديل، المتحركات بتاع الضراؤون، ناس محمد صديق ديل، ناس غيرهم. الناس ديل لما جو وفقا لدواعي قبليه وعنصريه حشد الناس على الاساس ده واتضربوا. هسي المقاومه الشعبيه اللي انت بتتكلم عنها دي يا كامل كاريزما، ده الخطر اللي احنا ما دايرينه عشان اوريك بالواقع. طيب هسي طيب تمام. هسي يا كامل كاريزما، المقاومه الشعبيه دي ده نفس رسالتك قبل يومين. ركز معي يا كسل، لو عندك تليفون ثاني جيب كامل كاريزما اتكلم بلغه الام وانا ترجمه لي ويشهد الله انا الفاضل ده ترجمه لي من الالف للياء. في رسالته دي كامل كاريزما قاعد يقول الاتي، قاعد يرمي اللوم في مناوي وجبريل انه مورط الكيان اللي هو مكون الزقاوه تحديدا في الحرب دي، وفي نهايه المطاف هم مكثوا هناك في بور السودان واولادهم برا السودان، وخلوا الناس يواجهوا مصير الجوع والتشريد ومعسكرات النزوح واللجوء والحاله الضنكه دي. كامل ده قاعد يرسل رساله شديده اللهجه لمناي وجبريل، وقال له انت ما عندك ضمير بنفس اللفظ ده. قال له انت ما عندك ضمير ولا عندك قلب ولا عندك وجه على الاهل. انا في كلام كامل كاريزما اللي قالوا بلغه الام ذاك تمام، انا اتفق معه بنسبه 100% ان مناوي تاجر بمكون الزقاوه. تمام. يلا نحن الان دارين شو؟ دارين المكون ده. هسي الليله انت قبل جبت فيديو لعبد الله شغب. عبد الله شغب ده ابن المكون تمام، وامثاله كتار، ناس سليمان صندل وغيرهم. الناس اللي قالوا هوي ما في زول. اوكي تمام ما مشكله. انا رسل لي فيديو لكن ما الناس اللي قاعد المنصور بس. تمام. الناس اللي قاعدين اوكي تمام ما مشكله. ابشروا ابشروا. انزل حريه سلام. انزل العقبه الثاني هو. طيب الناس يا كسل ركز معي في النقطه دي. الناس من ابناء المكون الزقاوه تحديدا القاعدين في تاسيس، الما قاعدين يجروا مكوناتهم للحرب، العارفين انه الحرب دي حرب المكونات فيها خاسر، ديل ان احنا بنتفق معاهم بنسبه 100%. زي ما عبد الله شقب مشى الليله قال اي زول مقاومه شعبيه جيش حركه ده نحن بالنسبه لنا خارج مظله الامان. الامن منو بالنسبه لنا؟ الامن بالنسبه لنا المواطن اللي ما عنده شغله، ابلك بهايمك مزرعتك بيتك مصالحك، ما في زول بيدك، ولا في زول عنده معاك مشكله، ولا في زول عنده معاك ضغينه، ولا في زول عنده معاك اي مشكله، انت طالما انك انت مواطن. فكان الكاريزما ما تجي تناقض نفسك تقول لي يا اخي ما في اي معسكر للمشتركه هناك. الحاجه ده اديك لا، انت نشرت بنفسك في يوم من الايام الخريطه بتاعت السيطره يا كسل، ومش قاعد تلقى خريطه بتاعت سيطره فيها سيطره الدعم السريع بجاي وسيطره الجيش بجاي. الخريطه دي الجيش قاعد يطلعها بشكل مشوه، لكن قاعد يخوض فيها نفس المناطق اللي هسي الليله مشوا ناس الدعم السريع ده الاشاوس الليله محل المشى ده، قاعد الجيش ده يخوض نقاط يعني باللون الاحمر باللون الاخضر
نقاط كبيره جدا بيشير لانه دي اماكن سيطرته. كامل ده من الناس اللي قاعد يفتخر بالحاجه دي. كامل ده نفسه كامل بينشرها من ناوي، بينشرها غدا النعود، لا غدا النعود ما قاعد ينشرها، بينشرها بيبي، بينشرها غيره. ليه بينشروا الحاجه دي؟ بياكدوا لك انه فعلا هنا في حرب وفي غيره.